متضايق هواية. بالعراق لا حقوق انسان اكو ولا حقوق حيوان اكو، بس ذني اكو بالعراق. كفر، نفاق، فتنة، ثلاثتهم كرد، ترك، عرب. هذول ثلاثة ذول حاليا هم حياتي ما كنت شارب بيهم حقوقي. ظلم كبير ظالميني، وغدر كبير، جرم كبير. دع الأيام تفعل ما تشاء، لا تطلب من البخيل شيئا، لأن مال البخيل داء لا شفاء، وأن عين الله منتبه لن تنمي، وأن عين المظلوم منتبه. يا سلوة الأحباب، يا شمس الضحى، يا زينة الشبان، هذا قلبي تمزقت حزنا، فلا تبخل بالميعاد. إلى آخر من الكلمات والأسماء المتبقية، وشكرا لكم، والسلام ختام. وأرجو من القارئ والناظر أن تنشر اسمي وصورتي في الجرائد والصحف والمجلات والإذاعة والتلفزيون بدون مناقشة. ملاحظة ثانية، أرجو من القارئ والناظر أن تنشر اسمي وصورتي في الجهات الرسمية والمختصة بدون مناقشة، وشكرا لكم. والجواب نفس الوقت، لأن القضية حياة وموت، فوري رايدة. الرجاء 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 الرجاء. هذا من يدبره، من يسوي؟ فد مخلوق من الله يخاف. هسه حاليا بالمليون نفر واحد يخاف من الله، متأكد 100%. مدير مستشفى هيو هيواي ابو فراح اسمه، وتعرفوه شايفيه، حلف يمين قال والله تصدق، كل مرة يجيب لي لفة اكل يجيب لي. سؤال، وين تسكن؟ وين تسكن انت؟ وين تسكن؟ لا. اي بالقبر. وين قبرك؟ قبري راخم قبر مالتي مخربه، الي مخربني. الله اكبر. فكري يمك داب تمشي تقول. سؤال، منو سوى بيك هيك؟ شلون؟ ليش؟ منو يعطيك اكل؟ منو يساعدك؟ بس غريب. عراق ليل ونهار يطلبني. شو مخلص دراسة؟ هنا أنا ما يصير اني دراسة، اني ما جايز من دراسة. بس انت مثقف وتفتهم. اي هم قايلين لي فكر يمك داب تمشي تقول. شوف هاي الدنيا ايش طولها وايش عرضها، 24 ساعة بس اكل وشرب يقدموا لي. فكر يمك. شنو مطالبك؟ شنو من الحكومة تريد تسوي لها؟ بس انا متضايق هواية. والله فد واحد مهندس تعرفوه قال انت قصتك مثل هذولا، قصة نبي يوسف اخوته ذبوه بهذا البير الغميج، هاي واحد. قصة نبي ايوب ويعقوب 40 سنة سجنه وبلاش، كل شيء ما مسوين، دود اكلشهم من فوق لي جوا. ثالث قصة، قصة الحسين الشهيد المظلوم. بس ما يسوي المهندسين يقول والله انت اهل الله، والله لازم ادعي لك بالخير، دعاء ما استجاب. شكرا شكرا شكرا. ممنون حبيبي.